أي شيء أي شيء في العيد أهدي إليك يا ملاكي. لا حب القيود لا حب القيود في ما صنيك. أنا بتشكرك وقابلني. تاني شي بدي أقول لأبن الشيخ من فترة سنتين ثلاثة طلعنا بأحد المناسبات وغنالي بمناسبة لبنتي الوحيدة ناهرة. من وقتها لما كرم لي بنتي يعني كرمني ودعيت لربي انه الله يوفقه والله وفقه والطريق طويل. بدي اقول له لابن الشيخ كل شيء نفسيه بالحياه والتواضع والغرور مقبرة للفنان. هلا وديع الشيخ رقم صعب رقم صعب قسم عين بيقول لا. فنان رفيق كل فنان لبناني. مش على دراما اليوم بدي عيدك بس انا بتشرف انه هلا انا واقف حده. انا بتشرف انه واقف حده لانه لبنان بشوف حاله بهيك شاب فنان. مثل ما تمنيت لابن الشيخ بتمنى لكل الفنانين انه يتوفقوا بحياتهم وما حدا ياخذ شيء من طريق حدا والله يرزق الجنة.